اوكي، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. let's focus. اخيرا لقى وجهي. طيب العذر والسموحة، ما عندي رينج لايت لسه، يبغالي اشتري واحد. سألت ذاك اليوم بسناب شات على اساس بسأل بسناب وبسأل بانستغرام، بس جت اسئلة مرة حلوة من سناب شات فقلت خلاص يكفي، وقلت اوريكم شخصيتي السعودية. خلت قهوة، خلنا نشغل شمعة من سكري ستور مع الكبريت اللي مرة اوفر برايسد، بس عجبني شكله وما قاومت اشتريته، بس مخليته شكل اول مرة استخدمه. احب ذا الصوت، احب صوت الشموع مرة، شكل الكبريت يستاهل يعني، شكله مرة زين. يوم مدري ليش متوترة. اول سؤال كان why did you move to Dubai؟ نورتينا. طيب انا من زمان يعني من يوم ما تخرجت من الجامعة بامريكا وانا افكر انه وين اسكن، وين انقل. يعني خلاص جربت اعيش بالسعودية، جربت اعيش بامريكا، ابغى مكان ثاني. يعني حتى امريكا بالبداية كنت ابغى اكمل ماجستير بامريكا وجاني قبول وكل شيء، بس الحمد لله انه ما كملت، ما صار. مع انه وقتها كان مرة ضايق صدري، مرة كنت ابغى اكمل ماجستير بكاليفورنيا وكذا، بس الحمد لله مرة انه ما صار. فبعدها يمكن بسنة سنتين استوعبت انه اصلا مرة مليت من امريكا وما ابغى مكان ثاني جديد، تحديات جديدة، شيء يعني غير. ف يعني يمكن بدون مبالغة يمكن 5 سنوات، لأن تخرجت 2015 مدري 2016 لحد يعني هذه السنة وانا افكر انه وين انقل، وين اسكن. مرة كنت افكر بلبنان، بعدين الوضع بلبنان ما كان مرة مستقر وصعب ان اعيش هناك. بعدين فكرت بالي، اندونيسيا. بالي الى حد اليوم حرفيا كل يوم اشتاق لبالي، بس انه العيشة هناك بتكون مرة صعبة، لانها الرحلة من الرياض لبالي مرة بعيدة. ما اتذكر كم ساعة، يمكن 10 ساعات، وما في مباشر من الرياض. فقلق اوقف في منيلا ولا اوقف في دبي بعدين اروح، يعني ما كان شيء عملي. وشغلي مرة يتوقف لما اروح بالي. انا رحت لها مرتين، المرة الثانية طولت فيها، قعدت 2 شهر عشان اشوف اذا يمديني اعيش فيها، هل معيشة فيها مدة طويلة يعني شيء مقدور عليه ولا صعب، ومن ناحية فيز وكذا، ولازم الواحد يطلع بعد كل 2 شهر، ولا انه لازم يحصل فيزا غير، والفيزا دايما يتغير، مدري يعني كان الموضوع شوية قلق. فعشان كذا قلت اوكي يمكن بالي لا. ولسه ما اعرف اركب دباب وبالي مرة لازم دباب اذا الواحد بيسكن. بس انه ان شاء الله اني اعرف اركب دباب. هذا دباب بطة لو سمحتي، ترى مو شيء سبورت ولا ماونتن بايك ولا شيء، بس ابي اعرف اركب دباب بطة بدون ما اطيح برايس فيلد بيسكلي. بعدين كنت افكر اسبانيا، ورحت اسبانيا بالصيف اللي فات، بس حسيت اوروبا بشكل عام مرة ما تصلح للمعيشة من تجربتي الخاصة. يعني لانه احس يعني بالخليج مرة متعودين على اشياء رفاهية بسيطة بنظرنا، بس لما الواحد يفقدها مرة كذا شوية انهيار. يعني اشياء بسيطة مرة، بس لما الواحد يعني معيشة يوم على يوم ما ادري مرة فقدتها. فانا طولت باسبانيا بالصيف، قعدت 1.5 شهر، مرة انبسطت، مرة احب اسبانيا، مرة احب الاسبانيين والناس اللي قابلته هناك وكل شيء. مرة يعني اعيد التجربة 1,000,000%، بس ما حسيت انها تناسبني انا شخصيا اني اسكن فيها. بعدين صار اصلا يعني شوية ابرد من المناخ اللي انا افضل. انا مرة احب الصيف، مرة احب الاجواء الصيفية، الحر وكذا. فوش بقى دبي اول شيء قريبة. بعدين ثاني شيء اللي انا احبه في دبي انها تجمع بين الغرب والشرق، او الثقافة العربية والثقافة الغربية بشكل مرة حلو. يعني حسيت انها شخصيتي انا كذا، احس اني احب الثنتين، اخذ من الثقافة العربية والثقافة الاجنبية اللي يعجبني. فاحس دبي كذا. بعدين قريبة، يعني انا ما اشوف قهوة عشان صح، خلينا نشغل بخور. لما اشم بخور مرة انبسط، مرة اشوف دخل كذا مرة انبسط، مرة جوي، مرة احب الاشياء. عشان كذا اخترت الامارات.
مرة قريبة، مرة قريبة. فإذا عندي أي شغل بالرياض بشوف أهلي في مناسبة، لأن بأمريكا فاتتني زواجات، فاتتني مناسبات كذا حلوة مع الأهل، إخواني كبروا وما يعني ما كنت معهم، فيعني في أشياء كذا يعني الواحد يفقدها لما يكون بعيد. المبخرة هذه جابت لي إياها صديقتي، مبخرة إلكترونية، حبيتها مرة. طيب السؤال اللي بعده يقول وش كان تخصصك وهل راح تكملين مجالك الوظيفي فيه ولا بتتجهين للبزنس؟ طيب أنا تخصصت بالجامعة مالية وانترناشنال بزنس، وأنا بالجامعة كنت أقول إن أنا مستحيل أفتح بزنس، إنه مرة قلق، مرة مسؤولية، وياخذ وقت على بال ما الواحد يشوف أرباح، إنه بالعادة بالأجمل، لأن قد أخذت entrepreneurship class، بس أخذته لأنه هو الوحيد اللي كان يعني يكفي جدولي. وأتذكر بالكلاس كنت يعني بمخي يقول والله ما أفتح إنه وش ذا، مرة قلق ويعني كذا. بس إيه لا، ما هو صراحة يعني ما أعرف، يمكن بعدين أغير رأيي. مرات أحس إنه حلو إن الواحد عنده وظيفة في يصير يرتب يومه في روتين، بس أنا أمل من الروتين، فما أعرف يعني أحب روتين بس على كيفي. وأنا صراحة من الأشياء اللي خلتني ما أبي أتوظف وظيفة رسمية، شوفوا أنا مرة اجتماعية، ولما الواحد يقابلني يحس إنه لا عادي اجتماعية وكل شيء، وأحب أسولف وأحب أقابل ناس، مرة أحب أتعرف على ناس جدد مرة. بس إنه ما أتحمل أكون حوالين ناس كل يوم، ما أتحمل مرة كذا I shut down وتصير شخصيتي خايسة وأنفس. فهذه من الأشياء اللي خلتني أبغى، الله يجنن شكل البخور. anyways هذا من الأشياء اللي خلتني أقول نفسي إنه أنا مرة ما ينفع أكون أتوظف كل يوم، إنه أكون عندي وظيفة ودوام طويل وطول الوقت حواليني ناس وكذا، ما أتحمل، مرة أحب أكون أقعد لحالي يعني فترة طويلة. فعشان كذا ما كنت أبي وظيفة. الحين أعرف إنه كثير من الوظائف flexible أكثر، ممكن الواحد يشتغل من البيت كم من يوم من الأسبوع. مرات مرة أشتاق إني أشتغل مع فريق، يعني لما يكون عندي project مع براند ولا أي شيء زي كذا، ولا أشتغل مع أحد على مشروع أي شيء، يعني حتى لو ما كان شيء ربحي مرة أنبسط وكذا يعني. فأشتاق لهذا الشيء، إنه دائما كل شيء أسويه لحالي. شوية الواحد يعني يدخل جوا راسه ويصير يوسوس بأشياء صغيرة، لا أسوي كذا، أحط هذه الصورة، أحط هذا التايتل، المقطع هذا أشيله ولا أخليه، لا ما له داعي كذا، عرفتوا؟ فحلو لما يكون في حد يعني كذا. وش وظيفة أحلامك؟ يا أن أكون مثلا كذا تنس بلاير، أو أكون عازفة، أو كذا رسامة، أو لا أنا أعرف my dream job بيكون أني أكون مصممة داخلية، أو كذا إنه I flip houses. أنا أتابعك من 2018 وأموت عليك، وأذكر كان عندك فيديو تحكين إنه ما راح تستعملين ميك اب، ليش رجعت تستعملينه؟ هل تغيرت قناعاتك؟ وهل أنت أيوه أوكي. let's talk about this. لأن أحس تجي كثير comments وما أعرف كيف أشرح. اوكي، فانا لما كنت بامريكا بالجامعه عادي كنت احب احط ميك اب، مو يعني مره مو اللي اي شادو وكذا، لا يعني ميك اب على الخفيف، احب البس، احب اروح شوبينج، اهتم بشكلي وكذا عادي. بعدين شوي دخلت باليوغا، وانا من يومي وانا ابغى اسوي كذا يوغا، اهتم باكلي من يوم وانا بالجامعه، وانا مهتمه برياضه ومهتمه باكل الصحي. بس احس كذا لما تخرجت لقيت نفسي في اليوغا، لقيت نفسي بالويت ليفتنج، ولقيت نفسي انه اكون فيجن، هذا اكثر شيء يريحني بعد ما جربت اشياء كثير. بعدين شطحت شوي مرة صرت شوي هيبي كذا، I got in a hippie phase. وانا من يوم وانا صغيرة وانا فيني هذا الشيء داخلي، عرفتوا؟ يعني من يوم وانا صغيرة وانا احب اكون بالطبيعة، احب اتسلق شجر، كذا احب اكون خلاقين، واروح العب بالساعات والعب بالتراب وبالطين وكذا، عادي مرة. وكذا كنت احس نفسي شويه ضايعه من جوا، اللي طيب انا احب كذا بس احب كذا بعد بعض الايام، احب مرات كذا احط ميك اب واتزين صعبت انه طيب ترى مو بغصب، يعني يا هذا. كيف العيش بالامارات؟ في دبي تحديدا مره امان، مره يعني اكثر
يعني تعرفون أنا سافر كثير لحالي، وهذا من الأشياء اللي خلتني بعد أختار الإمارات، إنه الأمان ما شاء الله. يعني في حرفيا السيل كله برا شقتي كله كاميرات، يعني حتى أنا ما اضطريت إني أركب كاميرا. security بكل مكان. المعيشة هنا مرة convenient، بس كل شيء سهل، دفع فواتير، أشياء، كل شيء سهل، مرة سهل، مرة مبسط وأدفانس وكل شيء. كل الأسئلة ليش نقلت دبي. واحدة سألتني how can you afford living alone in Dubai if don't mind me asking of course. طيب طبعا إذا الواحد ساكن مع أحد بيكون مرة أرخص، يعني الأجار بيكون بالنص، الكهرباء موية إلى آخره، الإنترنت، كل هذه الأشياء بتكون بالنص، أثاث كله بيكون بالنص، فمرة فرق. بس أنا مرة أحب أسكن حالي مرة. ما تتخيلون كذا، يعني مثلا ذاك اليوم وصلت برات أطفي المكيف، ما يحتاج أشاور أحد، عرفت، خاصة أنا برادة، فهذا شيء مرة حلو. مرة وفرت كثير قبل ما، يعني I saved a lot of money قبل ما أجي هنا، خاصة إنه ناوي أشتري سيارة إن شاء الله، يا رب تجي. يعني حطيت بفر مرة كبير على، يعني أنا حسبت كل شيء كم راح يكلفني تقريبا، بس فوقها حطيت مبلغ مرة كبير إنه لو طلعت الأشياء أغلى مما توقعت، لو في أشياء أنا ناسيتها إلى آخره، خاصة إنه هنا كثير يأخذون deposits على كل شيء، فيحتاج. وأنتبه لصرفيتي. وفي عندي آب اسمه إيش اسمه يا ربي، مصاريف، أحسب فيه كل شيء، يعني مثلا استأجرت سيارة، مقاضي، كل هذه الأشياء أحسبها عشان أشوف قاعد يسجل، عشان يعني أعرف أنا كم أصرف بالشهر on average، أكون أنتبه لصرفيتي أكثر، لأنه ممكن الواحد بالراحة، خاصة هذه الأيام أحس لأن كل شيء قاعد يرتفع سعره، إنه ما يشطح. it just makes you more responsible يعني. يعني مثلا مرة وأنا بأمريكا جتني فترة، وترى مو لازم يعني طول حياتك تشوفين كم تصرفين، بس ممكن واحد مثلا يسويها شهر بعدين تلاحظين إنه والله مثلا أنا لما سويتها بأمريكا لاحظت إنه أنا مرة أصرف كثير بالصيدلية، تخيلوا، ولاحظت إني أشتري أشياء كثير ما لها داعي من الصيدلية، فصرت أنتبه لهذا الشيء، عرفتوا؟ كنت أعرف إنك قلتي من قبل، بس إذا مرتاحة تفصلين أكثر عن مصادر الدخل اللي وصلتك للاستقلال بدبي. في كذا مصدر دخل، أكثر شيء طبعا سوشيال ميديا، بعدين في سكري ستور، في مرات أعطي الأشياء اللي ما تشوفونها أونلاين، يعني مرات أعطي ورشات عمل طبخ، مرات أعطي ورشات عمل يوغا، كلاسات يوغا، إيش بعد يعني. بس النصيحة اللي بعطيها إنه طوري من مهاراتك، أي شيء أنت مهتمة فيه طوري من مهاراتك عشان يكون عندك كذا دخل يعني متفرق، ويكون شيء أنت شغوفة فيه، عرفتوا، ما يصير شغل. يعني مثلا ما أعطي كلاس يوغا أنا مرة مبسوطة، نفس الشيء سوشيال ميديا، مرة أحب أسوي فيديوهات، مرة أحب أصور وكذا يعني، فممتع. بس أوكي في أيام يكون في ستريس، ما أعرف كيف أسوي هذه الشغلة. مثلا بالستور مرات يكون في أشياء يعني رسمية أو أشياء يعني كذا تكنيكال أكثر لازم أسويها، ولا يعني عرفتوا في أشياء طبعا مو كل شيء بتكوني مبسوطة وأنت تسوينها، في أشياء بيكون مالك خلق، في أشياء بتحسين ما تعرفين كيف تسوينها فتكوني متوترة. فبس بشكل عام يكون شيء أنت في نوع من الاهتمام، عرفتوا. طبعا مو كل أحد كذا، في ناس ما يهمها، بس أنا من النوع اللي عندي كثير اهتمامات، فكان ودي إنه أقدر أدخل منها دخل عشان أصير أقدر أتطور فيها المرحلة مرة بروفيشنال. نصيحة أو درس تعلمتيه ممكن يفيد اللي توهم في بداية تكوين حياتهم لهذه الطاشات وبداية 20. شوفوا أنا الشيء الوحيد اللي تحسفت عليه شيئين. الشيء الأول إنه ما بديت أتطور من مهاراتي اللي أنا مهتمة فيها، مثلا أتعلم أسباني، أتعلم آلة موسيقية أو سبورت معين، تنس، اللي هو عرفتوا أي شيء أنتي تحسين فيك لو نقطة اهتمام. مرة تحسفت إنه ما بديت من عمر مرة صغير، لما ما كان مرة عندي، كنت أسمع هذا الكلام وأنا صغيرة، وكنت أقول في مخي لي طب أنا الحين مرة عندي مسؤوليات ومرة مشغولة ومرة مضغوطة وعندي أشياء كثير لازم أسويها. بس صدقوني ولا شيء مقارنة لما توصلون نهاية العشرينات. سبحان الله الأشياء كذا مرة يصير في، يعني هذا وأنا ما عندي، يعني مو متزوجة، مو عندي عيال، بس كذا أحس عندي مسؤوليات مرة أكثر بكثير لما في بداية 20. فاستغلي الوقت اللي عندك، طوري مهاراتك، لأنه مثلا تعلمتي أسباني هذا ممكن يفيدك بوظيفة، ممكن يفيدك الدرسين، مدري يعني أي شيء، أشياء ممكن إحنا يعني
نخلي نحسها تافهة بس مرة تفتح لنا أبواب. غير كذا أصلا لما تروحي انترفيو تقولين أتكلم 3 لغات، أتكلم 4 لغات، مرة شيء واو، ومرة يطور من مخك وقدراتك الذهنية. أو حتى إذا مثلا لغة مو اهتمامك، أي شيء أسهم، أي شيء كذا تحسين ادخلي فيه، تعلمي، عندك الوقت الحين. you have حتى يعني عندك المساحة في مخك، عرفتوا؟ مو في مليون ألف فكرة ومسؤولية في ذهنك تشتتك. فهذه أكبر نصيحة. أو مثلا تبغون تبدين سوشيال ميديا، اللي هو ابدأوا من بدري. شيء ثاني اللي تحسفت عليه إنه ما بديت من يوم عمر صغير إني أجمع وإني أستقل ماديا، ويعني أنظر المستقبلي من ناحية مادية أكثر. لأن لما كنت صغيرة يعني كذا 20 وهذا كنت دائما أقول الفلوس بتجي، الفلوس بتجي بعدين، الفلوس بتجي. الحمد لله يعني مرة الحمد لله. بس أحس لو إني أنا مجمعة من أول كان الحين صرت بمكان أحسن بكثير، وصار يمديني أحس باستقرار أكثر. لأن مرة أقدر الاستقلالية. يعني الحمد لله أهلي ما عليهم وما يقصرون وكذا، بس مرة أقدر أن أكون مستقلة ومعتمدة على نفسي بشكل تام. إيش اللي خلاك تصيري نباتية وهيلثي؟ هذا يبي له فيديو لحاله. بس يعني من أحسن القرارات اللي اتخذتها بحياتي. وهذا شيء ثاني، يعني اهتموا بصحتكم، اهتموا بصحتكم، اهتموا بصحتكم. What is the average rent for apartments in Dubai؟ تسأل إيش معدل الأجار في دبي. بحط لكم مواقع شيكوا عليها. عادات تساعدك على التشافي، إني أشعر بمشاعري وقتها إذا أنا أقدر يعني، أو على الأقل بعدها بكم من ساعة ما أطنش. وأي شيء مثلا ضايقني، حسيت مثلا حزن، غضب، غيرة، اللي هو يعني هذه مشاعر كلها طبيعية. ما نحس، مرة مهم ما نحس نفسنا أحسن من هذه المشاعر، أو أننا أحسن من كوننا إنسان ونطنشها أو نتغاضى عنها أو نحس بالعار towards them يعني. فهذا هو أول شيء، إني أحس بالمشاعر وأحاول أفهم مصدرها وليش أنا حسيت كذا، ومرة أفهم نفسي إنه ترى هذا الشعور جدا طبيعي. فهمتوا؟ يعني يكون بحنية وبحب، مو إنه توبيخ لنفسي. وشيء ثاني أنا شخصيا مرة يساعدني الكتابة، إني أكتب كل مشاعري. يوغا، رياضة، أتحرك مرة بعد، أنزل الموية، أكون بالطبيعة، هذه أشياء مرة تساعد. وإن أحكي بعد، أحكي مع أحد أثق فيه عن إيش اللي أنا قاعد يصير معي وكذا، مرة يساعد. أوكي، خلنا ناخذ سؤالين زيادة بعدين خلاص لازم أمشي. ليش قررتي تنقلين بعيدا عن حلم الطفولة والفايبز؟ حبيت. أوكي، هذا رأيي الشخصي، يمكن كثير ما يتفقون معاي ويمكن شوي كذا، بس أنا أحس إنه it's very unhealthy للشخص والأهله إنكم تبقون عايشين مع بعض فوق السن 25. يعني أحس مرة مضر التطور الشخصية، الاعتماد الشخصي، كل هذه الأشياء إذا الشخص عمره 25 أو أكبر ولسه ساكن مع أهله. ونفس الشيء للأهل، أحس يعني مو كويس لهم، عرفتوا؟ لأن أحس من كل الطرفين يحد من تطور الشخصية. وبعدين تعرفون كيف لما تكونون مع أحد طول الوقت كيف تتنرفزون من بعض وكذا. فأحس لما البعد مو دائما شيء سيء، يعني بالعكس أحس ممكن نكون بعيدين عن بعض، وهذا الشيء يقربنا البعض أكثر ويخلينا نقدر بعض أكثر. وأنا مرة كنت أقول يا ربي أحس مرة يطور من تطوير الشخص، شخصيته، اعتماده لنفسه وكذا، يصير ما في تحفيز. لأن الواحد deep down يعني بدون وعي يحس إنه دائما في كيف أقول يعني في باك اب، عرفتوا؟ مهما صار لك بالدنيا، لو ما لقيت وظيفة، لو ما ترقيت، لو ما لقيت لي سايد بزنس ولا بزنس كان، اللي هو إنه في أهلي، عرفتوا؟ أنا قاعد ببيت أهلي، والله لو ما أسوي شيء مشت أموري، عرفتوا؟ أحس في هذه كذا مرة ممكن مرات تخلي الواحد مو مرة يطلع من منطقة الراحة. يعني أحس مهما كان مهم بعد حتى الأم والأبو إنه بعد ما يربون عيالهم يكبرون خلاص، يعني ترجع لهم حريتهم الشخصية، راحتهم، خلاص يعني مو للأبد بيك، عرفتوا؟ يعني they're not gonna parent you forever، يعني يحتاجون يرتاحون. مع إنه أدري إنه الواحد يعني ما أعرف يعني، بس متأكدة إنه الأم والأبو مهما كان يشيلون هم عيالهم وإلى آخره، بس أحس يحتاجون مساحتهم. وأنا أحتاج مساحتي. طبعا أنا أهلي ما كانوا يقولوا لي يلا اطلعي مثل تنقلين ولما قلت لهم يعني ما كانوا مرة مؤيدين.
بس أحس لما الأهل يشوفون إنه لا والله خلاص اعتمدت على نفسها she's taking care of herself وكذا يعني يحسون لا يرتاحون نفسيا عرفتوا. بس لازم تعطينهم أنتي the push. طبعا يختلف من أهل الأهل بس يعني جلست معهم يوم قلت لهم إنه خلاص قررت أنقل. سألوني أسئلة مرة كثير وأنا يعني رؤيتي لهذه الأشياء إنه هذه حياتي، هذا قراري الشخصي، هذه يعني أنا مو قاعدة أضر أحد بشكل مباشر. فحتى لما ممكن يعني يزعل أحد كم من يوم كفترة معينة، بس بالأخير يعني كيف أقول يا أخي الموضوع مرة حساس، ما أعرف كيف أقوله بدون ما أجيب العيد بس إن شاء الله أنكم فهمتوا قصدي. بس بشكل عام يعني من ناحية أخذ القرارات وكذا، يعني لما أنت تكونين مرة واثقة من قرارك ومستعدة من كل النواحي نفسيا ماديا عمليا إلى آخره كل شيء، تنفتح لك أبواب. ولما تقولين لأحد كونه أهلك ولا اللي هو غير مرة تكون ردة الفعل لما تكونين مرة جاهزة، وأنا هذا اللي كنت دائما أسويه بكل شيء. غير كذا أكون خلاص مقررة، لأن شوفوا أنا من الأشياء اللي خلتني أتصالح معاها يعني أول كنت مرة أحس بالذنب، لأنه يعني let's be honest أنا ما أعيش حياتي وفقا الكيف ترضي الأهل المجتمع، يعني مو من كل النواحي. أنا عندي قناعة أنه خلاص إذا هي حياتي الشخصية وقرارات يعني شخصية بتأثر بحياتي اليومية وكل شيء، إذا أنا مو قاعدة أضر أحد بشكل مباشر خلاص هذا القرار راجع لي أنا شخصيا. أوكي ممكن أشاور أخذ رأي أطلب مساعدة، بس بالأخير هذا قرار راجع لي أنا ومفروض ما أحس بالذنب. القرارات أنا أدري إنها بتسعدني. أوكي إذا أحد عنده مشكلة بهذا الشيء مفروض يراجعون نفسهم هم. أوكي مع إنه أنا شخص يعني مرة أحس بالذنب بزيادة ومرة أحس بمشاعر الناس الثانيين، بس لازم الواحد يحط حدود، لأن كذا لا أنت بتكوني مبسوطة وإذا أنت مو مبسوطة ما راح تبسطين اللي حولك. طولنا we got a little bit too deep. بس thank you so much for watching. إن شاء الله استفدتوا من شيء. بس مع السلامة. طفي هذه منتشر بالصحراء بحب البنت السمراء، قاعدة جوا الخيمة وبتشرب قهوة مرة.